الحب كل الحب يتجسد في رحمة الله على جل خلقه. من رحمته على السماء أن جعلها الله ذات زرقة تدهشنا، وبامتدادها تلهمنا، وبوساعتها تحتضننا. من رحمته أن جعلنا ننظر إلى الطبيعة على أنها منقذتنا من بشاعة ما يحدث في الأرض. رأينا السماء بزرقتها ونسمات هوائها، ورأينا الزهور تتراقص لتذكرنا أن الفرح قريب. والأمر المذهل أنك والأرض والسماء والزهور مترابطين بحكمة إلهية.